عايشه، ما تقولي حتى واحد بلي درت عملية على البواسر. يا حوجي، كيفاه نقول لهم راجلي دار عملية على البواسر؟ لا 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 لا، هذه الهضرة كاع ما تصراش، والو، ما نقول حتى واحد. المهم انت يا ريح شوية وانا نروح لهنا الكوزينة ونعاود نجي. هيا صحيتي. الو خويا، لا ماكش غلط، راك عند عبد، انا مرتو راني نهضر معاك. عبد ما يقدرش يهضر معاك مسكين، ما على بالكش صرالو. وك البارح خرجناه من السبيطار، دار عملية على البواسر، ايه نحاوهم له مسكين، راه ب les couches، عنده سمانه ب les couches، حالته ولا حاله، رقد ما وش يجيه. ايه ما قالوا لكمش؟ اما لا إيه ان شاء الله، ان شاء الله العشية ان شاء الله كي تجي جاي ادهم موحى وقدور وعمر، قول لهم وجيبهم في طريقك، قول لهم ما وش يقدر مسكين عبد ما نعرف الا يعيش ولا لا. رفدي يا فاتحة، رفدي. الو فاتحة اختي، الحقيني، وك عبد القادر عملي على البواسر، على البواسر، على البواسر، وكل البارح خرجناه من السبيطار، ما دريتيش؟ ايه مسكين مولاي ياكل لا يرقد لا والو، راه يمشي ويردي، هذا ما كان راه غير يمشي ويردي. انا لا عيط لك، عيط لك بتعيطي لزوليخه وتعيطي لنجاة ايه وحنان ثانيه، قول لهم قالت لكم عايشه انا خرجت ليكم وبوركت لكم وجيتكم في الفرح وفي القرح. دوكا الشاه انا راجلي دار عملية يجوني، واللي ما جاتنيش قسما بالله ما زنعت باب دارها. اسمعي، قولي لهم يجيبوا معاهم البنان، راه مريض راجلي. اسمحي لي يا جارتي بطيت عليك، كنت نبدل في les couches العبد مسكين وقدر عملية على البواسر، ما على بالكش. استني دقيقة دقيقه. خديجة صاحبتي، حلي الباب على الضياف ودخليهم للصالون. كي راك عبدق؟ ريحت شوية كي عوايدك اسيدي؟ الحمد لله، الحمد لله، نحيت les angines هذا ما كان. كيف les angines؟ احنا قالوا لنا نحيت بواسر. بصح شكون اللي قال لكم؟ يا الشعب كاع على بالو بلي درت عملية على باسرك. مالك؟ البارح الامام دار لنا خطبه تاع الجمعة عليك وتلايمنا، شرينا لك les couches وجبتهم لك باه تعاون روحك.